السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لجميع مشتركي قناة قصي الأعمار لتاتش أوف آرت من جميع أنحاء العالم. من المواضيع اللي بتاخذ سجال وأخذ ورد بين محترفين مهنة الجبس هو موضوع تركيب مرد الإنارة. مرد الإنارة بالحقيقة بيركب على عدة طرق. في طرق تقليدية متعودين عليها، وفي طرق لسه ما بنعرفها، وفي طرق ناس بفضلوا شيء عن شيء. نحن اليوم إن شاء الله بدي أحكي عن أهم 3 أساليب لتركيب مرد الإنارة. بدنا نحكي عن الإيجابيات والسلبيات من حيث التكلفة والسرعة والنظافة. تابعونا. أولى الطرق يلي بدنا نحكي عنها هي الطريقة التقليدية يلي معظم الحرفيين بيستعملوها. الطريقة التقليدية لحتى نفهمها أكثر بحاجة لتركيب زاوية 3x3 بالداخل. المرحلة الثانية بنركب مرد إنارة مثلا 8 سم أو 7 سم حسب الطلب. المرحلة الثالثة إنه لازم نركب زاوية مخرمة لنثبت. طبعا الزاوية المخرمة بتتثبت بالبراغي على الزاوية الداخلية، لأنه حديد على جبس ما بيتثبت، إنما حديد على حديد أو جبس على حديد. الزاوية المخرمة مهمتها تثبت مرد الإنارة، وطبعا في لها هي مستوى نافر شوي عن البلاطة. وآخر شيء في عنا حرف الجبس يلي مهمته يخلي الظهر بمستوى واحد. وهلا بدنا نحكي عن الطريقة التقليدية، طريقة تركيب الجبس، لوح الجبس. الطريقة التقليدية اللي نحن متعودين عليها فيها عدة إيجابيات. منها على سبيل المثال أولاً السرعة بالتركيب. يعني أنا بإمكاني أركب مثلاً غرفة خلال مثلاً ساعة بين مرد الإنارة، بين الزاوية ومرد الإنارة والزاوية المخرمة وحرف الجبس. هاي نقطة إيجابية تحسب لها الطريقة. من الإيجابيات كمان وجود حديد على الزوايا بيحمي من الصدمات. كمان هاي نقطة إيجابية للطريقة التقليدية. وفي مثلا نقطة إيجابية ثالثة اللي هي إمكانية مباشرة الدهان مباشرة بعد الانتهاء من التركيب. يعني أنا خلصت من التركيب مباشرة إمكاني أبدأ بالدهان. سلبيات هالطريقة فمن أبرزها التكلفة الزائدة. يعني أنا عندي تركيب زاوية زائد قطعة جبس زائد زاوية مخرمة زائد حرف جبس، تكلفة زائدة بغير مراحل ما أنا موجودة. ومن السلبيات كمان مثلا النتوء اللي موجود بالزاوية المخرمة بخليك تضطر انك تسمك بالمعجون. هذا السماكة بالمعجون في اول شيء الحالة اللي او المرحلة اللي وفرتها بالوقت بالمرحلة الاولى يلي هي قلنا انه سريع نسبيا بالتركيب، تكلف اللي بده يدهن مرحلة ثانية صار بده بدل الوجه معجون بده 3 طبقات مينيموم لحتى تصير بمستوى واحد. هذا الشيء بزيد تكلفة اللي هي سعر المعجون اللي عم نحطه، وبزيد وقت. لما بدي احط اول طبقة واستناها لتنشف بدي ثاني يوم ارجع مثلا او المساء ارجع مثلا للمرحلة الثانية الوجه الثاني. في سلبية لسه بالتركيب الكلاسيكي سيئة جدا جدا، بس مو بالمستقيم، بحالة الاركات والاقواس راح نحكي عنها. بحالة الانحناءات والاقواس في زاوية مخرمة قريبة للزاوية الحديد انما من البلاستيك، احيانا بنقول لها زاوية ال او زاوية مخرمة بلاستيك. هي مخصصة للانحناءات. انا برأيي هي الفكرة الأسوأ. السبب اولا
سعر القطعة حوالي 3 دولار، يعني تكلفة عالية جدا، قطعة طولها 3 امتار وسعرها 3 دولار. السبب الثاني النتوء أو البروز اللي موجود بالقطعة أكبر بكثير من اللي موجود بالحديد، فبياخذ سماكة معجونة وبياخذ وجوه أكثر. والسبب الثالث إنه ممكن إذا كان في تضليع بالمرد الإنارة اللي نحن ركبناه راح يبقى التضليع يعني إلى حد ما راح يبقى موجود، لأنه ما راح يتجلس 100%. وسبب أخير مثلا إنه ما في إلا حرف جبس يحفظها من فوق، فبالتالي أنت بدون حرف جبس وما أخذت النتيجة ممتازة ودفعت سعر كبير، أنا برأيي هي الفكرة الأسوأ. الطريقة الثانية هي طريقة تركيب مرد الإنارة المصنوع من الجبصين البلدي المصبوب مسبقا، يعني الجبصين البودرة. هاي الطريقة هي عملية دمج بين المودرن وبين الكلاسيك، بين الجبسن بورد من جهة وبين الجبصين البلدي من جهة ثانية. الطريقة هاي في لها عدة إيجابيات، منها القطعة بتكون نظيفة كتير، يعني تقريبا ما في داعي لمعجون إلها، مجرد دهان بيكفي. ومنها انه طبعا ما في نتوء إلها، بتكون على مستوى الجبسن بورد تماما. ومنها كمان تكلفتها المنخفضة مقارنة مع الطريقة اللي حكيناها، طريقة الزاوية المخرمة وحرف الجبس، تقريبا بتساوي نصف او اكثر من نصف بشوي من التكلفة. وكمان من الايجابيات اللي تحسب للجبصين البلدي إمكانية وضع أي شكل كان، ما شرط يكون مرد الإنارة مستقيم، ممكن قطعة كورنيش أو أي شيء بيكون مرد إنارة بدل القطعة المستقيمة اللي من الجبسن بورد. وكمان في لها ميزة كمان تحسب للجبصين البلدي اللي هي سرعة التركيب، يعني تقريبا نفس الوقت اللي بياخده الطريقة الأولى اللي حكينا عنها بالزاوية المخرمة. وفي كمان ميزة لها كثير مهمة، يعني نحن لازم ما نهملها. في مثلا مرد الإنارة، هاي مرد إنارة من الجبصين. مرد الإنارة هذا آرك، ما في ولا شيء بيعطيك جلوس وشكل مستقيم ممتاز مثل المرد الإنارة المصبوب، لأنه بيكون مصبوب على شكل هندسي وعلى آرك وعلى نقطة مركز. طبعا حتى لو في خطأ بالجبصين بالجبسن بورد، مرد الإنارة هو بيجلسه. من سلبيات الجبصين البلدي، يعني سلبية وحدة يمكن انه بدنا نستنى بعد تركيبه يمكن 3 ايام او اسبوع او يومين حسب عوامل الطقس لحتى ينشف، لحتى نقدر نباشر بمراحل الدهان. الطريقة الثالثة هي طريقة تركيب أو طريقة صناعة مرد الإنارة، لأنه نحن ما راح نركبه، راح يكون قطعة واحدة مع البلاطة من نفس قطعة الجبسن بورد عن طريق فرز قطعة البلاطة، وثانية لنعمل منها مرد إنارة. هاي الطريقة أنا عملتها بفيديو لاحقا، راح أترك لكم الفيديو بالآي فوق وبشاشة النهاية بآخر الفيديو فيكم تتابعوه. هاي الطريقة طبعا أخذت باعتبارها جديدة على بعض الناس، كان فيها بين مؤيد للفكرة ومعارض، بين مرحب وبين ممتعض من الفكرة إن صح التعبير، يعني لأسباب. يعني من إيجابيات هاي الطريقة أولا نظافة القطعة. النظافة اللي بناخدها ما بناخدها لا بالجبصين ولا بالزاوية المخرمة، نظافة كاملة طبعا لأنه القطعة نفسها، لأنه نحن ما عندنا وصل بين رد الإنارة وبين البلاطة. ومن إيجابيات هالطريقة التكلفة المنخفضة جدا، يعني أنا ممكن بربع دولار أقدر أصنع مرد الإنارة على طول المتر مثلا، مقارنة مع ممكن دولار وربع مع الطريقة الأولى من الزاوية المخرمة للجالس. للمنحني ممكن تكلف حوالي $2 مثلا، والطريقة الثانية ممكن تكلف حوالي 3/4 دولار، من نص ل3/4 دولار تقريبا.
تكلفة الطريقة الثانية. هاي الطريقة ممكن بربع دولار تقدر تصنعها. ومن إيجابيات الطريقة الثالثة طريقة الفرز هي إنه بيت النور بيكون نظيف وخالي من الحديد والبراغي، وبإمكانك طبعا طلاء، وبإمكانك معجون، وبإمكانك وضع أي شيء يعني فيه من الإنارة من الليد من كذا بدون أي عوائق وبدون أي شيء ناثر وبدون مضايقات. أما عن سلبيات الطريقة الثالثة هي بالحقيقة أنا شفت لها تقريبا سلبيتين بس. الأولى هو الوقت اللي بتستغرقه بين وضع السيليكون وبين التركيب. يعني أنا بدي أحط السيليكون وبدي أثبته مدة 12 ساعة، يعني بالتالي خلص النهار لثاني يوم 24 ساعة لحتى أقدر أركبه فك التلزيق. والسلبية الثانية إنه أنا بدي آخذ قياس مسبقا، بدي آخذ قياس الغرفة وأوقف بمكان ما عند الزوايا، فإذا انكسرت قطعة في عندي هون مشكلة، أو إذا تعرضت لتلف لأي سبب كان أنا عندي مشكلة، بالتالي بدي أقدر اشتغل بدالها واستنى عليها لبين ما تجف لحتى اقدر اركبها، يعني ممكن توقف شغل وراها. هلا هاي ثلاث طرق هن الابرز والاكثر يلي نحن بنستخدمهم ويلي معروفين. يعني بتمنى انه الفيديو يكون مفيد للجميع، وان شاء الله اكون قدرت اوصل المعلومه بشكل كامل وما بخلت عليكم بشيء ان شاء الله. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناه والضغط على زر الجرس، لايك، شير، سبسكرايب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.